يعطيك الصحة زينب، عسلامة الناس الكل. باهي، ميرسي الناس الكل، مرحبا بكم. نجاحي اليوم نحب نهديه أول حاجة لولدي بالطبيعة اللي تحمل برشا غيابي عليه وال déplacement ات اللي نعملهم. نهديه صادق العريبي اللي من أول مرة قال لي راك تنجم. نهديه للمدير التنفيذي أستاذ ماهر الزين اللي دعمني في سنة 2025. نهديه بالطبيعة لل upline متاعي مسيو عاطف عمري اللي كان داعم الأول. ونشكر أهم نقطة فريقي اللي أنا اليوم واقفة هوني، هما نجاحي بهم، هما خلوني نكون موجودة معاكم هوني في الرتبة هذه. نشكرهم الكل، فريقي من تونس، من الجزائر ومن ليبيا خاصة، على خاطر الفرصة جديدة وأثبتوا اللي هما ناجحين ويستحقوا النجاح. نصيحتي لكم الكل اللي عنده حلمة، اللي حاضر اليوم وهو في رتبة معينة، واللي مازال ما عندوش حتى رتبة، نقول لكم كبشوا في حلمتكم راكم توصلوا، خليوا أي حاجة وراكم. أنا نشكر اليوم اللي قالوا لي إيه تنجم واللي قالوا لي لا ما تنجمش. نشكر كل واحد تعديت بيه في الرحلة هذه، والرحلة مازالت متواصلة. شكرا برشا، شكرا بزاف، شكرا هلبة، صادق، ماهر، عاطف، فريق الكل بدون استثناء.